سبحان وعظم شانه لا يحد ولا يتصور ولا ينتج ولا يتغير تعالى عن اليأس والجهاد جعل الكليات والجزئيات الإيمان به نعمة التصديق والاعتصام بحفظ التوفيق والصلاة والسلام على من بعث بدليل الذي فيه شفاء لكل عليل وعلى آله وأصحابه الذين هم مقدمات الدين وحجة الهداية واليقين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. قال الله تعالى في مقام آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. قال الله تعالى في مقام آخر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال الله تعالى في مقام آخر ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال الله تعالى في مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. قال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد حليم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. قال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون بلسانه ويده. قال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي اليوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وعثمان سقفها. قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وعلي بابها. قال النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة سيدة نساء أهل الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اغفر من خالف دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.